والله يظهرلي حركة النهضة حاربت أن تكون في حكومة الصيد، هكا ولا لا؟ هذا في بالي. من حكومة الصيد كانت ما فيهاش حركة النهضة إطلاقا. أنا مع أنه تكون حكومة لامة الناس الكل، مش مع أني حكومة ترضي الناس الكل، أما كان فما كفاءات. ما عجبتنيش شيء، ما عم دخلت أول مرة ما عملت لنا شيء، وعمال في الصعب ليس في التسهيل، في معيشة، في احنا الشباب في الخدمة، في برشا حاجات قالوا باش نعملوا نبدو ما ظهر لنا منها شيء الحق. والله شنو رايي؟ المهم تمشي الامور، جربوها، باهي وجود برشا حركات، باهي برشا احزاب، باهي جربوها في وضع باش الناس كل تخدم روحها. والله ما عندي عليها حتى فكرة، ما مانيش مغروم بها من المزوز يزي بيه المركز ومار. وشكون انت كان تخرج كل واحد ال CV نتاعو تموت بالضحك، والله قسما بالله، معناتها هما يستهبلوا في العباد. عندي حتى راي ولا بعدي حتى. ما عنديش اعتراض باش تكون النهضة موجودة في الحكومه، puisque النهضة représente une grande partie من الشعب التونسي، donc من حقهم باش يكونوا représentés. هذاك اش يلزم، donc يلزم الناس الكل تعاون، وال volonté يلزمها تكون موجوده، وما يلزمش ناس تكسر ناس. اذا كان باش نرجعوا كيما قبل ناس ضد ناس، ما تلقى حتى حد عنده حق. l'exigence نتاع الوقت توا يلزمنا نتفاهم. بيدك ما فاهم شيء منه، انت مش فاهم، فاهم حاجة انت؟ لا. ولا تفهمش، نفهم انا. وانت؟ ولا ما نفهم شيء.